بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. ما تنسوش اللايك والشير. الجملة ديت لازم نقولها في كل فيديو عشان نذكركم ان انتوا تعملوا اللايك والاشتراك في القناة اللي لسه ما اشتركش في القناة. في زرار احمر، في كلمة الاشتراك باللون الاحمر تحت الفيديو، لو سمحتوا اضغطوا عليها يظهر لكم جرس فعلوه. واللايك بالله عليكم، اهم حاجه اللايك بيرفع الفيديو. وان شاء الله مكملين مع المستر عاطف الذهبي، كلنا هندعم بعض ونساعد بعض وننجح بعض كده ونقف جنب بعض، كلنا اخوات مع بعض. ولازم القنوات كلها الصغيرة تتجمع، المبتدأة تتجمع، القنوات كلها المبتدأة تتجمع ونقف جنب بعض، واللي فيه نصيبه حاجة هيشوفها، ولو كان لنا رزقة في القناة ديت هنشوفها، ومحدش بياخد رزق حد. القنوات الكبيرة اللي ما بتدعمش حد محدش بياخد رزق حد، والقنوات الصغيرة ما تخافوش، ادخلوا واعملوا اشتراك عند القناة التانية وروحوا، محدش بياخد رزق حد. ان شاء الله هنقف جنب بعض وندعم بعض، واللي في نصيبه حاجة هيشوفها. لو لنا رزق في القنوات او اليوتيوب وان شاء الله ربنا هيسر لنا، مفيش، ما نزعلش خالص وندور على حاجة احسن منها. القنوات كلها الناس عاملاه كلها نصيب وكلها ارزاق، مش كل حد بيعمل قناة ربنا بيسر على طول، مش اي حد، مش كل واحد بيعمل مشروع، في ناس بتبقى ناجحة فيه وناس ما بتيسرش لها. كل واحد بياخد نصيبه وكل واحد بياخد رزقه في الدنيا وفي القنوات برضه في اي مشروع بيعمله. هندخل بقى في محتوى الفيديو بتاعنا النهارده. معلش طولت عليكم في المقدمه. النهارده حبايب قلبي معانا وصفه حلوه جدا جدا للفراخ البلدي. خلاص شايفين كل الفراخ عندي خلاص على وش بيضه اهوت، وانا لازم احط لها فيتامينات زي ما انتم شايفين. الفرخه دي برضو اهو بسم الله ما شاء الله، كل معظم الفراخ اهي برضو ديت، كل كله عندي على وش بيض ما شاء الله. لازم بقى اهتم بيهم في الوقت ده، احط لهم فيتامينات رافع مناعه. انتوا عارفين 3 شهور بتوع الشتاء دول اصعب 3 شهور في البرد وفي الفيروسات، بينتشر الفيروسات بطريقه صعبه جدا جدا جدا، بتبقى سريعه. يعني الشتاء يعتبر ما بتجيش الا في الوقت الشتاء ده، اللي هي انفلونزا الطيور، احنا بنسميها الشتاء عندنا. هي انفلونزا الطيور لانها بتيجي ما بتخليش كله على طول شغال على طول. احنا ممكن النوكاسل او الجمبورو بيجي في وقت سن صغير فبنلحقه عن انفلونزا الطيور، ملهاش علاج، هي تحسينات بس. طبعا قلت لكم في الفيديو اللي شرحت لكم في الفيديو بتاع انفلونزا الطيور ازاي نتعامل معاها، عملت لكم فيديوهين عليها قبل كده. فانا لازم احط لهم رافع مناعه وفيتامينات، بحيث ان هما اللي اصعب حاجه بتجيلهم الفراخ او الكتاكيت الصغيره، فده اصعب حاجه لهم، فلازم نهتم بقى ونحط لهم رافع مناعه. انا هجيب لهم حاجه حلوه النهارده جامده جدا جدا ولها اهميه كبيره جدا جدا. اهي حبايب قلبي ده بنجر انا سلقاه وحط عليه ليمون كده. البنجر مقطعه حتت صغيره كده وسلقاه يعني ما كملش دقيقتين كده عما يغلي، وبردت شويه وجبته. هو يستحب ان انت تحط لهم دافي. ما شاء الله كويس جدا. حط لهم بس يا حبايب قلبي انا حطيت لهم اهوت، يا رب يكون واضح ان انا مقطعه البنجر كده حتت صغيره وسلقاه، وحاطه فيه ليمون كده في اخر غلوه، بس يا دوبك اخر لحظه كده وهو بيغلي قمت حاطه فيه مقطعه ليمونتين كده. الليمون برضو رافع مناعه حلوه قوي وفيتامين سي، يعني بيرفع لهم المناعه اهو. طبعا انا معطشاهم برضو بحيث ان هم يشربوا كميه كبيره، ان البنجر ده له فوائد كتير جدا جدا كبشر وكطيور، يعني حلوه قوي قوي، بينفع في الصيف وفي الشتاء على طول. انا بجيب منه كميه حلوه يعني، فبنستعمله احنا في المطبخ وبنستعمله برضو لهم.
هو جميل جدا البرجر ده، رهيب رهيب فظيع يعني جميل. بينفع برضو الفراخ البيضة، بينفع لهم في الصيف وفي الشتاء برضو الفراخ البيضة. الفراخ البلدي حلوة قوي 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 طبعا، عليه ليمون. الليمون ده جميل جدا جدا جدا، حلو قوي على طول دايما ما تستغنيش عن الليمون للطيور. طبعا حطيته لكم مع البنجر كده اهو، بسم الله ما شاء الله بشربه وما شاء الله. زي ما قلت لكم انا حطاه عشان عندي فراخ كتير خلاص قربت على البيض، وانا عايزاه يساعدهم برضو. طبعا انا حطيت قبل كده الشيح، بحيث لو كان في اي حاجه في معدتهم تنضفها. وده بعد كده بقى بعد الشيح ده ان هو انا عايزاه يرفع مناعتهم ويكون فيتامين طبيعي كده، ويخلي هو ما شاء الله. لو انت عندك فراخ بتبيض هتلاقي البيض طعمه كويس جدا جدا. في بيض تلاقي فيه زفرته عاليه كده ومش طعمه مش حلو. البنجر ده لو انت عندك فراخ بتبيض حط لهم بس يومين 3 كده على طول كده على الصبح كده دافي كده، ودوق طعم البيض هتلاقيه طعمه رهيب جميل جدا والله العظيم، طعمه حلو قوي. البيض بتاعه مش هيكون فيه ريحه زفاره. ساعات بيكون عندك بيض كده ومش طايقه ريحته، لا حط لهم الحاجات ديت والاعشاب ديت قصدي البنجر والاعشاب، هتلاقي طعم البيض حلو كده. ولونه برضو الاصفر الحلو هو بيغير اللون بيخليه حلو قوي. مش اللون الاصفر الباهت ده، لا بيكون الاصفر الحلو ده، اللون اللي هو الاصفر الداكن شويه. والبياض بتاعه برضه هتلاقي طعم البيض ذات نفسه، تحس ان طعم البيضه حلوه كده. البيضه اللي بتبقى زفرتها عاليه ديت بتبقى طبعا سوء تغذيه برضه. الناس اللي بتشتكي برضه من اللي هي الزفاره العاليه دي تحط خل في الميه او الليمون والبنجر برضه حلو قوي قوي قوي. الخل والليمون والبنجر دي جميل جدا. البنجر ده بيساعد الفراخ كتير ان هي مثلا تكر بيض كل يوم. يبقى انا كده حطيت لهم فيتامينات طبيعيه، وحطيت لهم البنجر ده حديد وحلو قوي جدا، رافع مناعه، كله طبيعي وكل حاجه طبيعيه اهوت زي ما انتم شايفين، وله فوائد كتيره برضو حلوه. البنجر ما جبتش حاجه بطاريه ولا اي حاجه، بحيث ان يخلي طعم البيض عندك كويس. الحاجات البطاريه ما بتخليش طعم البيض حلو. فاحنا كده هنحط حاجه بقى طبيعيه يعتبر جاي من المطبخ برضو، احنا منستغناش عنها في المطبخ. البنجر ده جميل وفوائد كتير في المطبخ، فهو حلو كده ان نتعامل مع الفراخ ان بحيث نحط لهم حاجه طبيعيه يكون افضل، يعني بحيث ان انت تكون عندك طعم البيض كويس جدا جدا. والليمون برضو ما فيش استغناء عنه، لازم تحطي ليمونه كده او ليمونتين في الميه. الليمون حلو قوي قوي، فيتامين سي ورافع مناعة كويس جدا جدا، بيساعد برضو مع البنجر، وبيساعد على ان الفراخ تبيض على طول. فدي كلها حاجات طبيعية وحاجات يعني مش محتاجة ان احنا نجيب من عند البيطري حاجة للبيض، لا دي كلها حاجات طبيعية. يكون فضل انت تحط لهم احسن. معلش الفرخة بتاكل ردة. وللناس بتحب طعم البيض يكون كويس كده ومفيش في زفاره ولا اي حاجه، كتري بقى برضو من الخلطه اللي انا كنت عاملاها، كتري من البرسيم وكتري من اللي هو الكرنب او الملفوف، كتري منه بيبقى خلي طعم البيض كويس جدا جدا. وطبعا الكرنب فيه فيتامينات برضو، والبرسيم كويس جدا جدا. البرسيم حلو قوي قوي للفراخ. حطي برسيم على طول يوميا وانت هتلاحظي الفرق جدا. مش شرط ان انت تحطي العلف والخلطه اللي انا حطاها، الخلطه ديت العلف والخلطه اللي انا كنت عاملاها معاكم في فيديو قبل كده، حطها مرة او مرتين في الاسبوع. لكن البرسيم حطها على طول لو عندك متاح كل يوم حطي، ده بجنيه ما بيعملش اي حاجه. حطي برسيم على طول. الكرنب برضو جميل جدا. في ناس بيبقى معاهم بايعين كده ما بيبقى معاهم كرنب بايظ، هاتي برضو هتلاقي الكرنب رخيصه جدا، هاتي وحط لهم برضو، بيخلي طعم البيض جميل جدا ورافع مناعه وحلو قوي، وبيوفر عليكي في الاكل وبيخلي الفراخ تبيض على طول. وما شاء الله الكرنب كويس جدا جدا. طبعا يا حبايب قلبي ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، يا رب تكون وصفتي عجبتكم.
هي حلوه جدا جدا، جربوها، واللي يجربها يقول لي في التعليقات كده ان وصفه البنجر حلوه. ان شاء الله هتفرق معاكم جامد جامد. حلوه قوي قوي البنجر ده والله العظيم، وهي مفيده جدا جدا لجميع انواع الطيور عندك، مش شرط الفراخ البلدي بس. لو عندك فراخ بيضه حط ابشريه وحط له مع العلف، هو كويس جدا جدا للفراخ البيضه برضو. مش شرط ان انت تحطي الفراخ البلدي بس، حطي بشوري كده منه، حطي على العلف كده بحيث ان العلف ياخد من كل اللون اللي موجود في البنجر، وهيستفيدوا منه جدا، له فايده عاليه جدا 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 للفراخ البيضه في ايام الشتاء خصوصا، وفي ايام الصيف برضو ما تستغنيش عنه خالص. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، ويا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه. واهلا اهلا بضيوفي الجداد اللي منوريني، معلش والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.